واش هو مازلتي ما قتلتيهش؟ واش قاعد تستنى؟ او انت ديما هكالا، ما تجي تقتل واحد حتى نتخرقشني. Calme-toi يا حويتشا، رجل c'est bon استعرف بالغلطة تاعو، c'est bon، وراه سمى علينا غير ندم مسكين. ما هذا مسكين غادك، وانا كي دالي طوموبيل غتك او الدنيا كل سمعت مرت ال moustache ال troisième داو لها الطوموبيل. شا درك تقتلو وانا نشوف بعينيا للزوز. يا يما الهلينا، وش حبيتيني يا اخواني؟ كيتل 16 عجالك نقتل البشرية complètement؟ يخليني انت، انا حلفت مع روحي، قلت كان زدت نقتل واحد اخر c'est bon، شواربي نقطعهم، مش شواربي، شلاغ من ناحيهم يا اخويا. دبر راسك، درك تتكى عليه وما كان كيف ما تتمسخر بيا او نفيق بيك. قاسك انا دبدوبه ما نفهمش. اي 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 اي، الرحمين يا مدام حويجة، الرحمة. اخ لايا، يا قرحك في دماغك، مازال ما متش؟ او موت هداك، موت موت وسميتك. اي اي اي. وش حبيتني ندير يا اخويا؟ 20 يوم هو يتعذب كي البيتبول كي الروتفايلر، ما يحبش يموت، هذا ويسموه الاجل. اسمعني مليح ال moustache، ما تقتلوش درك، ماكش راجل خلاه. يمو الحنين، وش قلتي؟ شكون اللي موش راجل؟ ما تقتلوش درك، ماكش راجل خلاه. يا كي قتلتي روحك عن بالك، حكمتي على روحك بالاعدام والابد على بالك، وراكي طالق بالثلاث avant de mourir. تبعيني يعني نقول لك تبعيني، c'est bon، نهايتك تموتي على بالك، نقتلك واحد ما يدخل روحه على بالك. Patron، calmez-vous، مش كيما هكا، مش قدام العديان الفضيحة، لا.